صباح الخير. حجيب النظارات من السيارة. المهم الاسبوع الان مع احمد على اساس مثل مشكلة اولاد سلحفاجوا اليوم، واليوم عيد ميلاده. تحت السيارة فلا يفتحوا المشكلة، بيقول انت الغلط وانا الغلط، هو ببعبع بس يبلش المشاكل. انا بقول له لا خلص ما بدي صالحك. ان شاء الله بيتقبل، ما بيتقبل، بيتقبل. نزل. اتمنى خيرات الله. انا بالعادة بعرف انه نعلا نحن بنقعد نحن مع بعض نحكي، عم شفتك انت عم تكبر، عم تعمل حقد. انا تعال لك مش كبرتك انا. لا انا قصدي مع الاستاذ انه كل مرة عم نضحك بالحصه، عم نضحك لما بكون على الأول انت وبلال. لا ما حلوة منك هالتصرف هيك، ليش كبرت القصة وصرت انا امبارح ما طلعت معك السيارة لاني معلم انت لا دقيت لي. يلتقى هو وبلال استفزوه اكثر. اذا قلت لك يا احمد وين مين الغلط على مين، قل لي على احمد. تمام يلا. لا لا اسمع، ما هي صح، انا اعطيتك الحصة وعم تخربها. انا قلت لك مشكلة الاستاذ مشكلة المصاري. هلا على فكرة هي صارت دولة منه تمام، يعني صارت دولة اي شيء. ها شفت الكل عم يقول حق عليك. صار بعرف شو اغلى منك وانت رايي شو اسمه البوس احلى ما عندك. تمام بس مشان نتصور. هلا بتفوق لك انا بالبيت. هلا عدنان ليك جاي على القهوة. اوه الغنية حلوة. قد ايه بده ليجي؟ اللي فورا. قد ايه بده، قد ايه بده تقريبا؟ قد ايه بده يخلص؟ العب بعيد، اذا بتيجي الطابة على الضاعة بتفقعها، لعنة الله عليك انت وامك. نزعل منك، نزعل عليك. ثلاثة طلعانين مطلع ما بعرف يعني انت ما حلو حقك، احكي عن طلعاتنا، عن طلعاتنا، لانه حساسية بقرب يعني. انا لما رحت على الشام ولما عم بطلع الضيعة رحنا. اي انتوا رحتوا صح؟ عم تسمع حكي يعني؟ لا لا بس يطلع، بس يطلع. اسمع بتصور، صورني من ورا. برو. اسمع اسمع شوي. بدنا happy birthday to you. Happy new year. Happy مسحة والله ابو حميد، يعني مقصودة يعني. ها ان شاء الله هيك سيد جاي بنلاقي عزت على ايدك. ما بزعل منك، بزعل عليك. اسمع انا شو قلت لك على الواتس؟ افتح موبايلك. الصبح كان عم يقول لي كلمة، ما بزعل منك بزعل عليك، تمام؟ قلت له سجلها صوت وتذكرها. انا يا الله ما بزعل منك، انا بزعل عليك. افتح صور. فصل قد صرنا؟ قد صرنا؟ ما نزل الشباب. عند الله. طب لو انا اكثر شغله بحبها باحمد عن جد، اكثر شغله بحبها فيها انه كفو. هلا مين بده يشيل حساب الطاولة؟ كبيرنا تاج راسنا عمي ابو ابراهيم. من زمان عم نصور، بدي انزل فيديو. شو عم تصور انت؟ ولا بنزله على اليوتيوب. هلا بما انه هاي رح نستثنى هاي، ناخذ الشبريه. شرف على غزة. شباب حمسوني. حمسوني. يلا حلو يلا. اتمنى امنية. اتمنى. امين. والله العظيم ابو حميد يلا. سكت سكت. امين. ايدي بايدك. شو خطيبته يا زلمة؟ لو سمحت. يلا ها. لا حدا حط لي طلي تمثيلية. طبعا هون حكينا شوي، ضحكنا، استرجعنا ذكرياتنا. هيك يا شباب تعلمت درس كثير حلو والله. عم زلة عم زلة. اخوي بلال ان شاء الله صحته جوعان من الصبح ما اكلنا يعني. قد بده ليجي؟ شباب انا حد علمي عم تشحدوا منين جبتوا مصاري؟ انه عم يشحن حد من مصاري. هلا بدك تروح في الديون اللي علينا. ابو حميد كسرنا على 300,000. شباب بعت لك ارقام واسماء كل جد المشاكل اللي بتصير مع رفقاتك الحقيقيين أحلى بألف مرة من الرفقات العاديين لما بتقعد معهم وتضحك. ما بعرف شو عم خبص، بس يعني إنه خدوا عبرة، ما بعرف. كان حلوة، اسألني ليش. يعني عالمية آثاره الجسدية. هلا هذا كان هي ذكرى، بس شو خليته.